كنت في تجمع لمجموعة كبيرة من شرائح المجتمع العراقي العزيز، فسألني أحد المتواجدين بالنص: كابتن حكيم، من ستنتخب؟ والله جاوبته ما في قلبي، قلت له: سأنتخب العراق. قال: ومن هو العراق؟ قلت له: دجلة والفرات. قال لي: وبعد؟ قلت له: من يسهر على العراق، ومن يتعب على العراق، ومن يردس بيوت العراق، ومن يشارك العراقيين افراحهم واحزانهم. فتبادر الذهن: من سيكون؟ قلت لهم: انه المالكي. العراق بحاجة إلى صوتك. معا ننتخب دولة القانون.